واش عارف كيفاش خرجوا السمية ديال الكامبو؟ اول مرة غادي تقال هاد الهضرة هادي فوقاش؟ ملي كانت فرنسا مستعمرة المغاربة مساكن، وكانت كدير لهم رزقهم، وكيجيو دايزين شادين الصف باش يديو الرزق ديالهم ياكلوا. اللي عنده ال bon ياكل، اللي ما عندوش ال bon ما ياكلش. والفرنساوي جالس شاد واحد ال registre كيقيد: دوز انت، دوز انت. كيوصل شي واحد ما عندوش ال bon، كيقول له شنو؟ كيقول له ما عنديش ال bon. Aucun bon، دوز لهاد الجهة. والمغربي الاخر اللي شاد الصف عاد جاية النوبه، كيسمعو كيقول له aucun bon. هو كيسمع كامبو ماشي اوكامبو، كيفهمها هكا الكامبو. هو ما فاهمش الفرونسي، ما عارفش aucun شنو هي وال bon شنو هو. كيسمع aucun bon كيقراها في كامبو هكاك. صافي، من تما داوها، اللي كيديو له رزقو كيسميوه الكامبو. دابا في الجزائر مساكن في 2025 خوتنا، وهذيك بلادنا وارضنا، وكيحرقنا قلبنا قسما بالله العلي العظيم. شتي الجزائري الا مشى تا جاو عنده الضياف وسالاو له الماكلة قبل الشهر، راه صافي يكمل الشهر ولا دبر محايلو بالراسو، يجوع ولا يموت. وداك الشيء بالعبار، خاصك déclarer قبل ما يجيو الضياف. الا جاو الضياف وكلاو لك الماكله، جلس بالجوع انت وياه.